السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير زبائني الكرام، j'espère vous allez bien. صحة جيدة يا ربي، مبروك عواشركم، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله يا ربي يعطينا الصحة ونصوموا بالصحة والهنا بدون مشاكل، برك والهنا، هذا ما كان. صح، أول حاجة نبداو بها باه ما ننساهش، الناس اللي داروا لي commande. هذه كاينة وحدة الله غالب نسيت ال numéro تاع التليفون تاعها ولا غير نسيتو. mais نعطيها أمارة باش تعرفها برك، اللي demandé تي 64. الله يبارك ما شاء الله، ما لاباس بها في الطول وفي العرض. demandé ت 64. ما نقدرش نقول النقمة تاعها parce que خلات لي النقمة، mais ما نقدرش نقولها. لا راكي تشوفي فيا، هاي جات العباية تاعك 64. اش كاين؟ صح. عندك le bleu 64 هذيك. المخلوقه تاع وهران، المخلوقه تاع وهران. عندك وحده 64 سطيف la cité بوسكين، لا عاد تسمع فينا. زيد قول لها ديها، لا لا قول لها l'adresse وخلاص. تاع وهران، تاع وهران اللي demandé تيني في la veste والعبايه، هام لك اختي. هذه la veste نتاعك multicolore كيما demandé تيها، كيما حبها الخاطر جبناها لك. ال vert وال rose قلتي خفيف ظريف، ها قدمنا تشوف لها الطرز تاعها. ها يا اختي، اختي ما تعجبكش رجعيها، الدنيا هانيه والسما صافي عند خوك رضا. صح، هذه واحدة. هذه العباية تاعك يا اخي spéciale، قلتيها noir في ال brique. خدمت لك موديل هذا من تصميميه، خدمت لك واحدة ما كانش. هاي تلقاي واحدة لبستها راح نعطيك دراهمك مدام. 62 ثاني قلتي لي جبتها لك 62. normalement بربي ان شاء الله تجيك روعه هذه. هاي اختي قالت لي راجلي ما يشتيش حاجة serrée، قلت نجيب لك واحدة تعومي فيها و même تقضي حتى تدخلي معاك الداخل. صح. bon هكذا باش ما ننساوش les commandes برك. وهذه تاع الخمار تاعها، وهذه la veste. صح، هذيك اللي قلت لي عليها le bleu. ارواح متوحشوا الزبائن الكرام، ارواح ارواح قالوا لي ترق العالمية، قالوا لي يا اختي ترق هذاك. السلام عليكم مدام تاع la cité بوسكين في سطيف، هاي تاعك 64 هي لحقت، وال pochette تاعك انا عندنا بلي 64 بنتك ساعتها اللي مش 64. هاي تاعها ايوا زيد ولا حكيت تاعك. والله غير نحكي صايبين سمعنا هذه بربي. والله غير نحكي هنا صحت لها الموديل و normal يهضر كل قال لي ليش 64 راح تشوف يا ال numéro. ها والطرزه مش كيما الاخرين. درت لك طرزه هايلة. اي نسيت حقا، الناس اللي داروا capture d'écran تاعنا راح يحوسوا لنا في دبي، merci beaucoup زدتو درتو لنا الشهرة. mais توسوسوا منكم كي تدخلوا تنعتوا capture d'écran وتقول لهم est-ce que السيد هذا قضى عليكم ولا عطونا السلعة اللي دا هذا رضا، فهموهم باللي انا جينا نديرو كيف وباك زعما جينا نديو السلعة اللي تاعو. الناس متوسوسوا مني قالوا لك ما درت في الجزائر وهربت. لا لا، وخاطركم تحوسوا عليا. نعتو ال capture d'écran تاعك. فهمت؟ و capture d'écran تاعي حتى مولا شي توسوس واش يحوسوا. المهم خالتي فهموا السيد، قال انا جينا نحوسوا normal غير عادي. انا ماذا بيا كلاك قول له اني جيت ندي السلعة اللي دا هذا برك وعادي، الدنيا هانيه وسما صافية، كل واحد ورزقه عند ربي. هذه هاي 64 مدام تاعك، هي مش 64 64 في ال sachet. صح، هذه زعما اجعليها 64 وغمضي عينيك وخلاص. صح، هذه تاع المخلوقه. نزيدو نعطيو لهم les couleurs الاخرين ضربه واحدة. اي هذه هذا التصميم جديد Givenchy صورناها، درناها مليح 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 ثاني، صممناها bien بربي ان شاء الله تشوفوها عند رضا هو الاول باش يلحقوا الباقي. هاي هزوا على خوكم وروحوا جيبوا كيف. هاي ها هذا التصميم تاع السي رضا، حاجة للناس اللي يحبوا ال simplicité. OK هذه black black غير شوية بالريشه. نطلعها كالعادة. ال gris ما بدلناهاش، قعدت هي parce que ال gris باهيه. مشكلة تاع حاجة مليحة ماهيش. مادام هادو كان جبنا الطوال تاعهم كيف هي طويلة. هذيك دير 22 100. وكاين تاع 16 100 اللي حبيتيها. سيدي حنا الطرزه مش كيف كيف شحال 3250. ديرو زوج ديرو deux vidéos. لا بدا تما 5 بس كيما البيا برك. هي برك ما باش ما تبانيش في الفيديو. اقعدي شوفي راحك شوفي ما تبانيش عادي. ها؟ Ça fait plaisir هاكي تي الدولة. خاصنا نديرو شوية ريحة خليت بنا تي الدولة. تي هذيك اللي الدولة تاعنا مع المباشرة. هذه فيرساس. Hermès Hermès Hermès. Hermès اللي قلنا لكم عليها المرة اللي فاتت mais بدلنا لها كم تاعها بدلناها درناها في الباج قريب ليها باه تجي مليحة ها. خاصنا ندير شوية parfum la dame قبل ما تروح. نسلكو عليها شوية. ان شاء الله يا رب ان شاء الله يا ربي ينجحك. شوفي كيلو هكذا ولا كاش جديدة ولا هذيك ديزينايه خدامه ولكن باغي نسلكو رضا ويدز لي للدار. كملوا بلال كملوا. ايه العشية commentaire madame قال في هذا كي تشوفي في ال live عايش. هذه الباب درناها ما بين البينين بين هذيك ال olive وال vert drapeau. جات من اروع ما يكون même في الريشة هكذا بالريشه جات مليحة بزاف بزاف. هذه شوف ها صح. باقي les couleurs هذه راهي موجودة فيها 56 فيها 58 فيها 60 وفيها 62. Après les 62 les 64 هادو c'est des tailles spéciales. اللي حابة دير commande تجي دير commande 3 jours 4 jours تكون عندها بربي ان شاء الله. المهم هذا جديد واش قلنا لكم عليه. جبنا غير السم المسموم. لحظة دقيقة. هاي فيرساس لا Hermès تسميها واش حبيتو. ها هذا جديد داروا لها خمار تاعها ابيض. نقول لكم كيفاش نديروا زبائن الكرام. نكوبيو نروح نتقهوى bien يطلع ال moral شوية نحطهم لكم في cintré couleur من وراقتها باش نعت لكم بالعقل بال détail خير. À tout de suite السلام عليكم.